البصل والثوم يتقلاو، واش نزيد لهم؟ نزيد لهم الملح، نزيد لهم فلفل احمر حار، ونزيد فلفل اكحل اسود، ونقلي. هذا لاصوص راح يترحى، يعني درك نضيف الخضر الثانيه ونقليهم مليح، نخليهم يطيبوا على نار. الان واش راح نزيد؟ الان راح نزيد حبه بطاطا وزوز حبات سناريه وفلفل حار. هذه كما قلنا لاصوص تاع الحمص اللي رانا نطيبو فيه. هاي هنا عملت لي الجنبه شويه، نزيد نحيها، هذه نزيد نحيها، هاهي، وهنا نقلي نقلي مليح مليح، نقلي ونرجع لكم. هنا جبتها من هنا باش تشوفوا، هنا رانا نقليو فيها مليح، يعني هذه كامل لاصوص رايحين نرحيوه. واش نزيدو لها؟ نزيدو لها مغرفة طماطم صغيرة، يعني اللي تحب تزيد اللي ما تحبش هي حرة. هنا لاصوص تاعنا راهو تقلى، واش نزيد له؟ نزيد له الماء، يعني نخليه يطيب بشويه في الماء هكذا، نخليه يطيب هنا، كي يطيب لاصوص نرجع لكم. هنا رايحين ناخذوا الكسره مع الحمص. واش راح نديروا؟ عندنا كيلو سميد، طيبناه. واش عندنا تاني؟ عندنا الملح، هنا نحط شويه خميره تاع الخبز، نحط لها شويه ماء دافي، وهنا عندنا زيت زيتون باش نبسو به الكسرة، يعني نكثرو، يعني تجي كسرة مبسة. ورانا هنا نبسو الخميرة تاعنا تطلع، يعني نورمال نبسوها هنا. نبلوها، يعني البلل لازم تخلي روحك شوية هكذا. Thank you.
نلموها خلاص، نلمو لها السميد تاعها ونغطيوها، نخليوها نلموها مليح مليح ونغطيوها ونرجع لكم بعد. هنا بعد ما طابت لنا الحمص، هاي هنا طايبه، هاي هنا هاي طايبه الحمص تاعنا. واش نديروا لها هنا؟ رحيت لاصوص هذاك اللي عملته، رحيته مليح. واش نعمل؟ نصبوا عليها هكذا، نصبوا ونزيد نخليها تطيب مع لاصوص هذا مليح مليح. ونرجع لكم. هنا الحمص تاعنا راهي طابط، هاهي. واش نزيد لها؟ نزيد لها قرن فلفل حار، ونزيد لها شويه كمون، يعني ما حطيتوش من الاول خاطر ما يسيب شويه المروره، نحطوه درك شويه كمون. ونحط لها زيت زيتونه اهو هنا، هاي الحمص تاعنا. هنا رايحين نكملوا الكسرة تاعنا، رايحين نعجنوها. تعجنيها مليح مليح، دخلي يعني مش ياسر، خمس دقائق هكذاك ومن بعدك نرجع لكم. هنا كملت عجنت الكسرة تاعي، راني نقرص فيها هكذا. نقرصها كاملة، نكملها ونبدا نطيب فيها. هنا نقرصها مليح، هاي هنا الكسرة تاعنا رانا نطيبو فيها. نكمل نطيب الكسرة ونشوفو الغدا تاعنا. هنا الحمص تاعنا راهو واجد، الكسرة والحمص. ان شاء الله تعجبكم الطريقة، وهي حمص بلا كسرة ما تتكلش، لازم الحمص لازم تتبعها الكسرة. هاي الكسرة تاعنا طابط، ها خفيفة مليحة. الى اللقاء.